هاي شنو البوجواري هاي؟ عزيز؟ نعم سيدي. هاي وش المقاتل الرائد مثنى ابراهيم زيد سيدي. انتشر اخوان. لا لا هاي وزير هنا. ماخذ هاي الكمان كلها البيوت تقريبا 4 بيوت 5 منها زين و6 بيوت لي غاية وياي اخوان العصاير. العصاير وين؟ قدام؟ اي هذا البيت وياي. هذا البيت على خط واحد كلنا نروح نسلم عليه. ماشي. المقاتلين حياكم الله بارك الله فيكم.